لماذا تلتصق الكلاب ببعضها عند التزاوج؟ من الأسئلة الشائعة التي يتساءل عنها أغلب المربين والمالكين وعشاق تربية الكلاب، فالكثير منهم يرى ظاهرة التصاق الكلاب ببعضها البعض في معظم الشوارع والبلدات، فلماذا يحدث هذا؟ وهل لهذه الظاهرة أي تفسير علمي؟ 4 أسباب وراء ظاهرة التصاق الكلاب ببعضها البعض عند التزاوج. أولا، لأن الكلب يمتلك عضو ذكري يشبه البرتقالة الصغيرة، وهو ينتفخ عند حدوث عملية التزاوج، ولا يمكن أن ينكمش هذا الانتفاخ إلا بعد نهاية عملية تزاوج الكلاب. ثانيا، عضلات الأنثى في المهبل قوية جدا وتنقبض بشكل كبير، وذلك يعيق خروج العضو الذكري مما يسبب حالة التصاق الكلاب. السائل المنوي عند الكلاب مثل الماء ليس به أي لزوجة، مما يجعل خروجه سهل من الأنثى وعدم حدوث التلقيح بصورة كاملة. كما أن الضغط يولد قذف أبعد داخل المهبل، مما يزيد من فرصة حدوث الحمل بشكل كبير. عملية التصاق الكلاب قد تستغرق مدة ما بين 20 إلى 60 دقيقة. معلومات عن التزاوج عند الكلاب. أنثى الكلاب تصل لمرحلة البلوغ الجنسي بعد الشهر الثامن من عمرها، أما الذكر يكون قبلها بشهر، ولا تحاول تزويجهم قبل هذا العمر حتى لا تضر بصحتهم. تكون بداية تزاوج الكلاب في بداية السنة الميلادية، حيث تبلغ مدة الحمل 62 يوما، وتضع الأنثى من 5 إلى 6 جراء صغيرة، وتكون عمياء عند الولادة، وترضع من أمها كي تكون قادرة على مشاركة الأم الأكل. عند انتهاء عملية التزاوج لا يكون للذكر أي دور في تربية الكلاب الصغيرة، فهو مجرد ذكر يقوم بتلقيح الأم ولا يعترف بصغاره، كما أن الجراء تقضي أغلب وقتها نائمة. الكلاب في العموم تعيش ما بين 8 إلى 12 سنة إذا تمت رعايتها وعنايتها بشكل جيد، مع عرضها بصورة دورية على الطبيب البيطري. أفضل سن لتزاوج الكلب الذكر يكون من 1.5 سنة، حيث تكون قد اكتملت بنيته بشكل كامل، ويفضل تزاوج الكلاب بعد ثاني حيض لها لضمان حدوث الحمل وعدم تأثر صحتها في المستقبل. وأفضل موعد للتزاوج عندما تقترب الكلبة من الكلب بشكل كبير بدون توتر، ويتكرر التزاوج بعد 24 ساعة. لا يجب فصل الصغار بعد الولادة إلا بعد 40 يوما، ومن ثم نقوم بالتطعيمات والفطام، وذلك لمصلحة الصغار وزيادة قوتهم من خلال حصولهم على الحليب الطبيعي وإكسابهم بعض المهارات من الأم. المرحلة الثانية، التزاوج عند القطط. يحتاج العديد من المربين لمعرفة معلومات كثيرة عن تزاوج القطط، فلا يختلف سن البلوغ عن القطط الشيرازي أو عن القطط السيامي أو الهيمالايا، ولكنه يختلف بين الذكور والإناث. لكن يجب معرفة علامات البلوغ عند القطط والعمر المناسب للزواج وما هو موسم تزاوج القطط. كل هذا سوف نتعرف عليه خلال هذا الفيديو. متى تصل القطط إلى سن البلوغ؟ يختلف تزاوج القطط بحسب عدة معايير، ومنها عند وصول القطة لمرحلة سن البلوغ، والذي يكون في مواعيد معينة كالآتي. يختلف سن البلوغ عند القطط بحسب أنواعها وطرق معيشتها والبيئة المحيطة بها. فطالما وجدت القط يتمتع بجسم كبير وضخم، ذلك دليل على أنه سوف يصل مرحلة وسن البلوغ مبكرا، وعادة ما يكون من 6 إلى 8 أشهر. تغذية القطط لها عامل كبير في وصول القطط لسن البلوغ سريعا ومبكرا، فكلما تغذى القط جيدا يجعله ذلك يتمتع بجسم قوي، فيصل بذلك إلى سن البلوغ بصورة أسرع. القطط الإناث تصل إلى سن البلوغ أسرع من الذكور، وعادة ما تبلغ من سن 5 شهورا، بينما الذكور 6 من الشهور. علامات رغبة القطط الذكور في التزاوج. يكون القط الذكر كثير الحركة وغير مقبل على الطعام، فقدان الوزن بشدة عند القط الذكر، محاولة القط الهروب من المنزل كثيرا بحثا عن زوجة له، تصرفات مزعجة من القط الذكر رغبة منه في الحصول على حقوقه وهي التزاوج، كثرة التبول على الحائط ليعلم الإناث أنه موجود في هذه المنطقة، كثرة الصراخ عند القط، وتغيير كبير في الصوت. علامات رغبة القطط الإناث في التزاوج: فقدان الشهية وعدم الرغبة في الطعام،
كثرة التبول أو التبول بشكل مستمر، كثرة الانقلاب على الجانبين والتدحرج في الأرض، محاولة الهروب من المنزل بحثا عن شريك الحياة، وكذلك كثرة الحركة والتغير بشكل ملحوظ، لديك لعق المنطقة التناسلية بشكل مفرط وأكثر من اللازم، الجلوس ورفع الذيل أعلى الرجل تكون عاطفية وتزيد من الاحتكاك بصاحبها، كثرة المواء في الليل بأصوات مرتفعة. لا يحدث الحمل عند القطط الإناث من أول علاقة جنسية، ولكن بعد تكرار العملية حوالي 6 مرات بعد حدوث التلقيح وحدوث الحمل تصبح القطة في هذه المرحلة شرسة وصعبة التعامل معها وترفض الذكر تماما. ثانيا، تبدأ الأنثى في تناول طعام وتزيد رغبتها في الأكل، تزداد في الوزن وتقل حركتها مع كثرة النوم. ثالثا، يأتي موعد الحمل عند القطة بعد 65 يوما وتأخذ مدة الولادة يوما كاملا، ولا بد من التجهيز لها ومساعدتها في إنجاب صغارها بنجاح. رابعا، مع اقتراب القطة في ولادة صغارها فهي تكون كثيرة الحركة وتبحث عن مكان هادئ ومظلم بعيد عن أعين البشر والضوضاء. ننصح بتزاوج القطط مرة واحدة سنويا، ومن الأفضل إجراء عملية تعقيم القطط للحفاظ على القطة الأم، وكذلك عدم زيادة عدد القطط في المنزل ثم إخراجهم للشارع وتعريضهم للخطر. السن المناسب لتزاوج القطط الشيرازي أو السيامي وكم تلد؟ يتساءل العديد من مربي ومالك القطط عن موسم تزاوج القطط والسن المناسب لتزاوج القطط. لماذا ننتظر حتى هذا السن؟ في الحقيقة أن هناك دورات في حياة القطط تسمى أوستروس عندما تصل القطط الأنثوي إلى سن البلوغ، والتي يمكن أن تكون من الشهر الرابع إلى الشهر العاشر من العمر، ومن ثم تبدأ القطط في الدخول في مرحلة النضج الجنسي، والتي تحدث تغيرات في جسم القطة أو في جسم القطط. أولا، السن المناسب لزواج القطط. أفضل سن لزواج القطط هو ما بين الشهر العاشر والشهر 18 شهرا، وذلك من أجل الحفاظ على صحة القطط الأنثى ومراعاة حالتها الصحية والبدنية، وذلك في جميع فصائل وسلالات القطط سواء الشيرازي أو السيامي أو السيبيري أو البلدي. ثانيا، لماذا ننتظر إلى سن الشهر العاشر أو 18 شهرا لتزاوج القطط؟ ننتظر حتى هذا السن للتأكد من اكتمال نضج جسم القطة، وأنها أصبحت في حالة قوية بدنية وفي صحة أقوى، وتستطيع تحمل وزن أطفالها دون تعب أثناء الحمل أو بعد الحمل، كي تقوم بحملهم ونقلهم كما تفعل القطط في العموم، وذلك يساعد في زيادة راحة بطن القطة أثناء الحمل، وكذلك إخراج القطط من الرحم بسهولة دون حدوث آلام لها. ثالثا، كم تلد هذه القطط؟ تلد القطط من 3 إلى 8 قطط، وتطلب عملية التزاوج مرة أخرى بعد حدوث الحمل من فترة 6 أسابيع إلى 8 أسابيع أو موسم تزاوج. رابعا، أعراض الحمل عند القطط: ارتفاع شهية القطط تجاه الطعام، ونظرا لمشاركة الأجنة لغذاء القطة فمن المتوقع أن تكون القطة أكثر إقبالا على تناول الطعام. اكتساب القطة وزنا زائدا، حيث تكتسب أي قطة حامل خلال فترة الحمل وزنا زائدا يتراوح من كيلوغرام إلى كيلوغرامين. زيادة عدد ساعات النوم، حيث عادة ما تتجه القطط الحوامل إلى النوم عدد ساعات أكثر من الوضع العادي. احمرار الثدي، حيث يتحول لون حلمات القطة إلى اللون الوردي، ويلاحظ حدوث انتفاخ بالبطن خاصة بعد مرور أسبوع الحمل الخامس، كما يكتسب بطنها شكلا متكورا. نوبات القيء، فمن الوارد أن تصاب القطة الحامل بنوبة قيء خاصة خلال فترة الصباح، وفي حالة ازدياد تلك النوبات واستمرارها بصورة ملحوظة ينصح باستشارة دكتور بيطري. طلب الاهتمام المتزايد، من المتوقع أن تزداد عاطفية القطط خلال فترة الحمل، مما يجعلها في حاجة للاهتمام من صاحبها بصورة أكبر من المعتاد. حدوث توقف مفاجئ بدورات الحرارة، حيث أن المعدل الطبيعي لمرور القطط بدورات الحرارة يتراوح من 10 إلى 14 يوما، ولكن بعد حدوث الحمل ستتوقف تلك الدورات. البحث كذلك عن مكان آمن للولادة
أو ما يطلق عليه التعشيش في المراحل الأخيرة من الحمل، ستقوم القطة بالبحث عن مكان هادئ وملائم لعملية الولادة. المرحلة الثالثة: متى ينتهي موسم تزاوج القطط وعلامات الدورة الشبقية. تظهر علامات موسم تزاوج القطط متمثلة في العواء المستمر والمطالبة المتزايدة بالاهتمام، وتبدأ تلك المرحلة بوصول القطط لعمر ال6 أشهر، لكن هناك بعض العوامل البيئية التي قد تؤدي إلى حدوث ذلك بسرعة أكبر، كما أن بعض السلالات كالقطط السيامي قد تصل لمرحلة البلوغ مبكرا عند عمر ال4 أشهر، عند العمر أو لا عند الشهر الرابع. أولا، متى ينتهي موسم تزاوج القطط؟ تظهر علامات حاجة أنثى القطط للتزاوج عند بلوغها الشهر السادس أو الشهر العاشر، وخلال فترة المراهقة يرتفع هرمون أستروجين لدى القطط، مما يؤدي إلى دخولها في حالة حرارة تستمر لمدة 7 أيام تقريبا، وتتكرر هذه الدورة بمعدل أسبوعين إلى 3 أسابيع، حيث تظهر لديها كمية صغيرة من الإفرازات المهبلية والتي تظهر بمظهر دموي بعض الشيء. وتميل القطط إلى التكاثر خلال فصل الربيع والصيف، ثم تلد ويصل صغارها بعد حوالي 65 يوما من الحمل. وبعد الوضع قد تدخل القطط دورة حرارة أخرى بعد مرور أسبوع إلى شهر، ولكنها بشكل عام تتمكن من التزاوج على مدار العام. ثانيا، علامات الدورة الشبقية عند القطط: احتكاك القطة بالأثاث والجدران والأشخاص المفضلين لديها وحتى كراسي غرفة الطعام، الخرخرة بصوت عالي والمواء الشبيه بالعواء، رفع الذيل بشكل مستقيم مع رفع الظهر استجابة لأدنى استفزاز، رش البول والركض للخارج في محاولة للعثور على رفيق بأي فرصة تتاح لها. تدحرج القطط فوق الأرض للأمام والخلف باستمرار. بعض القطط تفقد شهيتها تماما خلال الدورة الشبقية، لعق الأعضاء التناسلية والتي قد تكون محتقنة أو متورمة مع ملاحظة إفرازات دموية، الخدش فوق شاشات التلفاز أو تحطيم الباب عند فتحه كمحاولة للهروب. ما هي مدة الدورة الشبقية عند القطط؟ تستمر مرحلة الشبق عند القطط من 7 إلى 10 أيام، وفي حالة إذا كانت القطة غير قادرة على التزاوج أو الحمل قد تدخل دورة حرارة مرة أخرى خلال الأسابيع ال3 المقبلة. التعقيم هو الحل الذي يلجأ له معظم أصحاب القطط الذين لا يرغبون في الحصول على عدد كبير من القطط الصغيرة التي قد لا يتمكنون من رعايتها بصورة مناسبة، وهو عبارة عن عملية جراحية كبرى تتضمن دخول البطن وإزالة المبيضين والرحم، حيث تتم على يد طبيب بيطري متخصص، مع مراعاة أن العديد من الأطباء البيطريين لا ينصح أبدا بإجراء عملية التعقيم أثناء مرور القطة بدورة الشبق، نظرا لأن احتقان الأوعية الدموية في الأعضاء التناسلية قد يتسبب في حدوث نزيف حاد.